السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد صباحكم مساكم بالخير، يعطيكم الصحة والعافية ويعطينا قولوا آمين، ويحميكم ويحمينا ويديم نعمه علينا وعليكم قولوا آمين. رجعت لكم هلا بحلقة جديدة كثير بدها تكون تعجبكم إن شاء الله وسهلة كثير. هي البرك باللحمة، سهلة كثير ما بدها شيء. بدكم الفلودو أو رقائق البقلاوة نص كيلو، بدكم زبدة سايخة بلا ملح، بدكم فرشاية للدهن، بدكم الحشوة شو سويت أنا؟ هي عبارة عن بصل مفرومة مع لحمة مفرومة مع بطاطا مفرومة وبازاليا وفطر. سلقت البطاطا شوي، بعدين حطيتهم مع زيت على النار وقليتهم كلهم، بعدين حطيت لهم ملح وفلفل وكركم او ترمريك ومعلقة كبيرة دبس رمان. شايفين شلون؟ وخليتها تبرد. هلا هي باردة. هلا شو بنساوي؟ بنفتح هي، بنطلعها من البراد وبنفتحها. هلا دهنت البايركس شوية زبدة، بعدين بحط ورقة وبدهنها بالزبدة. بساوي شي 6 7 من تحت، بعدين بحط الحشوة، بعدين بحط عليهم الورق الزايد بقية الورق، وكل ورقة بدهنها بزبدة، بخليها مغطاية مشان ما يشفر. شايفين الورق شلون كسموه؟ باخذ ورقة ودير بالكم عليها هلا بتشقشق. فهي هلا بتحطها بالصينية وبدهنها بالزبدة. هلا بنحط وحدة ثانية. بدكم زيت عوض الزبدة كمان بصير. صاروا 6 طبقات كلهم دهنتهم بالزبدة. هلا بحط عليهم الحشوة. الحشوة بدها تكون باردة، انتبهوا. كثير طيبة طلعت. بحط بعدين ورق بقلاوة عليها، كل ورقة بدهنها بشوية زبدة كمان. بكون محمي الفرن على 350 هلا مشان رأسا، وتخلص تحطها بالفرن. حط غيرها كمان وهيك وهيك لحتى يخلصوا كلهم. الزبدة سيخوها إذا جمدت. هلا خلصت شايفين. هلا بقسمها مثل ما بدي. بدهنها بيضة وشوية حليب. شايفين شلون بقسمها هيك. هلا العرض انتوا قد ما بدكم شاف زبطوها. هلا بدهنها بالحليب والبيض. شايفين شلون؟ نحطها بالفرن. بنرجع الفرن بعد 30 دقيقة. شوف منظرها ما أحلاه. هلا بنقطع وحدة منها ونحطها بالصحن أرجيكم إياها. شايفين ما أحلاها؟ إن شاء الله تجربوا بيتكم وتعجبكم. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء إذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.